اليوم باش نطيبوا كسكسي بالسردينه المحشيه. كما تشوفوا تو هكا ناخذوا كعبه السردينه، نقلبوها على كرشها ونجيبوا صبعنا الزوز ننزل عليها، نحلوها نحيو منها السرسول. نكملوا نقصوا كعبه بطاطا وثلاثة بصلات نقصوهم باش نرصوا بيهم السردينه، ونزيدوا ناخذوا قرين فلفل باش نفوحوا به في التوفير، ونزيدوا المقادير نتاع السردينه المحشيه: مغرفه صغيرة كركم، مغرفه صغيرة فلفل مهرس، شطر مغرفه صغيرة فلفل اكحل، شطر مغرفه صغيرة ملح، ونزيدوا شوية زيت في ايدينا باش نحلو بيه الفاح، ونخلطوا كل مع بعضه. ناخذوا ثلاثة فرشيطات نحطوهم في قعر الكسكاس، ونزيدوا نحطوا معاهم كل البطاطا من اللوطه. ناخذوا كعبتين في يدي محلولين، كعبتين سردينه، نحطوا فوقهم البصل اللي فوحناه، ونزيدوا نغطيوها بكعبه اخرى سردينه، وننزلوا عليها بيدين باش تولي كيما العصبانه، ونكرروا نفس العملية حتى وين نكملوا. وبعد ناخذوا تيلو باش نفرزوا ما بين الحوت والكسكسي، وتاكلوا بالشفاء.